السلام عليكم الاخوان ديالنا، مرحبا بكم في فيديو جديد، عروض جديده. اليوم همزات واعرين في هذا الفيديو. كما كتشوفوا معنا فيرما تبارك الله اللي فيها 1620 متر محفظة مسجله، فيها دار فيلا، دار على شكل فيلا الاخوان ديالنا وهوتا. كما كتعرفوا حنا في القناة دائما الهمزات، وزائد تبارك الله الدار كبيرة بالمساحه كبيرة وفيها محل تجاري، والثمن ديالها 17 مليون، يعني شي حاجة اللي اكثر من الهوتا. ولكن تبعوا معنا باش تعرفوا كل عقار بالمعلومات ديالو والتفاصيل ديالو. دائما الرقم ديال الاعلانات هو اللي كيبان لكم هنايا. الناس اللي عندهم عقارات البيع، كنبارطاجيو جميع مدن المغرب في هذا رمضان المبارك. بزاف نتاع الناس اللي كتسول على العقارات، فاللي عنده شي عقار البيع ما عليه غير يبارطاجيها لي على هذا الرقم، راه فيه غير الواتساب ما فيهش التليفون. ها انتم الدار من الداخل راه نقية جديدة جات على شكل فيلا. المهم اللي عنده شي حاجة يصيفط لي الرقم، راه فيش التليفون، فيه غير الواتساب. اللي عنده شي عقار يصيفط لي، راه كنبارطاجيو جميع مدن المغرب وكما كان الثمن ديال العقار. اخوان ديالنا على بركة الله، كما كتشوفوا الدار من الداخل، الدار تبارك الله مساحة كبيرة كما كتشوفوا، نقية بالضوء بالماء بكل شيء ديالها. فيها بعض la finition، خاصها شوية د la finition بنادم يدور ليها، ولكن راه شي حاجة اللي تبارك الله دار زائد فيرما تبارك الله اللي مجهزة، فيها اشجار، فيها goutte à goutte، فيها الماء، فيها الضوء، فيها 1620 متر وكل شيء داخل في ال titre، محفظة مسجله. المهم في نفس الوقت راه كتشوفوا معنا الدار ومازال غادي تشوفوا معنا حتى الارض. ودائما كنبغي نشكركم من هذا الفيديو الاخوان ديالنا، الناس اللي كتشجعنا باللايكات في البدايه، والله العظيم الا راكم عزازين كتزيدوا تحفزوني باش نعطي اكثر في هذه القناه. وكنتمنى ان شاء الله كل شيء يلقى داكشي اللي كيقلب عليه. انا راه كندير مجهودات، كنقلب على العقارات، زائد الناس راه كتبارطاجي لينا عبر الرقم ديال الاعلانات. فاللي بغى شي حاجة يكتبها لي commentaire، انا راه كنرجع جميع كومونتيرات، واخا ما كنردش على كلشي، شي مرات كيكونوا بزاف ديال les commentaires حيت بزاف نتاع الفيديوهات في القناه. راه الا جاو لك غير 3 4 كومونتيرات في النهار في كل فيديو، تضربها في داك الفيديو راه غتعطي لك 1000 ولا 2000 ديال commentaires، يعني على جميع les vidéos اللي كاينين. على داك الشيء كيدي شوية د الوقت اخوان ديالنا. المهم خرجنا شوية على الموضوع، سمحوا لينا نكملوا لكم التفاصيل. كما قلنا لكم 1620 متر محفظة مسجله، فيها البير، راه البير شفتوه في البداية. انتم الاخوان ديالنا شوفوا شوية الفيديو. ايوا هذا هو العقار الاخوان ديالنا، غتعرفوا الثمن وتعرفوا كل شيء، ومن بعد ننتقلوا لكم المنزل زائد فيه الحانوت الاخوان ديالنا، محل تجاري ب 17 مليون غيكون في عقار جوج. كما كتعرفوا حنا دائما كنكتبوا لكم العقار اللي كيكون عندنا رخيص، فالناس اللي ما قداش على هذه راه الثمن ديالها جد مناسب، واخا هكاك 1620 متر زائد الدار بكل شيء ديالها. جات في النواحي ديال مدينة تيفلت، بعيدة على ال village نتاع تيفلت ب 8 كيلومتر، والثمن ديالها الخوت راه همزه 52 مليون، كتشري بها دار على شكل فيلا زائد 1620 متر ديال الارض محفظة مسجله ب 52 مليون، والعقار ديال 17 مليون غيكون في عقار رقم جوج. حنا اللي كنكتبوا لكم في العنوان راه كيكون في الفيديو، خاصكم غير نتوما تتبعوا معنا باش تعرفوا كل شيء. ننتقلوا مباشرة الى عقار رقم جوج. اخوان ديالنا العزاز، على بركة الله انتقلنا لكم العقار رقم جوج، منزل زائد الحانوت محل تجاري اللي تقدر تزيد تكبروا تعمروا شوية، يعني الحانوت تبارك الله على قد الحال، المهم نتوما تقدروا تزيدوا تعمروها. ها انتم راه كتشوفوا الاخوان ديالنا في هاد البليصه هادي تبارك الله المساحة 120 متر، فيها الماء، فيها الضوء، فيها كل شيء، عندها الاوراق ديالها، عندها كل شيء. بزاف ديال المتابعين والاخوان كيقلبوا على هاد الاماكن وهاد المدن، كيطلبوا لي على العقارات. علاش كنقول لكم الخوت غير اشتركوا وضغطوا على زر الجرس باش هكا دائما توصلوا بالجديد. ها الحانوت الاخوان ديالنا، حيت شي مرات كتفلتوا شي همزات اللي كيكونوا رخاصين. ها انتم الدار من الداخل غادي تكتشفوها معنا، ها الحانوت. المهم داك الشيء رائع ومزيان. مهم الناس اللي بغات تعرف يعني المعلومات وكل شيء، كل شيء راه كنوضحوه في الفيديو. بعض الناس راه كيغلطوا كيدخلوا على الرقم ديال الاعلانات، ها بعض الصور الاخوان ديالنا، حيت الرقم اللي كنخليه في الاول راه خاص فقط بالاعلانات. هذه الاخوان ديالنا مساحة 120 متر، الدار بال plan ديالها والرخصه وكل شيء، 80 متر مبنية مضاليه هي اللي كتشوفوا الدار، زائد ديك البليصه اللي شفتوا على برا فيها الحانوت وفيها كل شيء، فيها 40 متر، فيها الماء وفيها الضوء، فيها كل شيء، المدارس، السوق، الطاكسيات، المسجد. المهم داك الشيء كامل اللي غتحتاج في اليوم ديالك غيكون قريب لك الاخوان ديالنا كما كتشوفوا. غنخلي لكم رقم صاحب العقار مباشرة بدون وسيط باش تمشيو تشوفوها في عين المكان. هي هذه الاخوان ديالنا، راه مازال كاين فيديو، غير شوفوا شوية الفيديو على خاطركم باش هكا يكون عندكم كل شيء واضح حول العقار. وما تنساوش ال like والتشجيع على الاخوان ديالنا. ايوا المهم هذه هي الدار اللي بدينا بها الاولى، الثانية عفوا الاخوان ديالنا. الاولى راه كانت ب 52 مليون، هذه ب 17 مليون، فيها 120 متر، راه كتواجد لينا في مدينة سيدي قاسم في الفقراء الفحليين. هذا هو الموقع ديالها. اللي بغى يشوفها في عين المكان، دابا شوية غادي يبان لكم رقم صاحب العقار مباشرة باش تواصلوا معاه وتمشيو تشوفوها في عين المكان. ومازال معنا عقار رقم 3 واعر بزاف، محل تجاري اللي فيه التخفيض في الثمن الاخوان ديالنا، 5 مليون ديال التخفيض. المهم بقاو معنا باش تعرفوا كل شيء. على بركة الله، الرقم ديال صاحب العقار هو هذا 06 44 59 30 35. كنظن المعلومات والتفاصيل ديال جوج عقارات واضحين، عقار الاول ب 52 وهذه ب 17. كل شيء واضح، كل شيء باين. على بركة الله، اجيو معنا مباشرة باش ننتقلوا لكم الى عقار رقم 3 باش نوضحوا ليه المعلومات. متابعين ديالنا العزاز، على بركة الله، موقع استراتيجي، موقع وسط ال centre، محل تجاري اللي كيتكون لينا من التحت والفوق وكتشري ملك الاخوان ديالنا، محفظ مسجل كما كتشوفوا، شي حاجة اللي زوينه. وحتى ال reprise، باش نقول لكم ال reprise في شي شقه بعدا في مدينة كازا. المحل راه كاين في مدينة كازا، نقول لكم كلشي المعلومات. في مدينة كازا في سيدي معروف الاخوان ديالنا، راه كلشي كيعرف البلاصه. هذا هو المحل التجاري، كيتكون لينا من التحت والفوق الساده. التحت الاخوان ديالنا فيه 34 متر والفوق غتكون فيه ديك 25 متر. متيتري الاخوان ديالنا، محفظ مسجل، يعني كتشري ملك ماشي ساروت ولا شي حاجه. فيه الدوش عزكم الله، هو كيبان لكم هنايا. المهم محل غيصلح لشي كافيتيريا، شي محلبه، انتم غتشوفوا معنا السادة من الفوق، ولا شي سناك هكا صغير، ولا المهم شي pizzeria، ولا راه غيصلح، غيجي واعر في ديك البلاصه. موقع استراتيجي وبلاصه خدامه الاخوان ديالنا، وما تفلتوش هذه الفرصة هذه، راه دار ليها التخفيض مولاها في هذا رمضان هذا. كما كتشوفوا، كما قلنا لكم، 84 متر زائد السادة فيها 25 متر، مدينة كازابلانكا في سيدي معروف النسيم قزباري، الشارع الرئيسي فين كيتواجد المحل هذا. الرقم ديال صاحب العقار هو اللي غيبان لكم دابا. الثمن 60 ناقص 5 المليون اخوان ديالنا، 06 61 18 70 53 ديال صاحب العقار مباشره. كنظن معلومات واضحين. كما قلنا لكم، حتى التبادل في شي شقه في مدينة الدار البيضاء، الشقة ما تعداش 40 مليون الثمن ديالها، اللي بغى يدير فيها ال reprise في هذا المحل هذا في المشروع الاخوان ديالنا. حتى لدابا كنظن وضحنا لكم جميع المعلومات والتفاصيل حول ثلاثة ديال العقارات، واللي وصل معنا حتى لدابا ما ينساش يخبط واحد like، والله يسهل على الجميع، والله يجيب لكم كاملين ما تمنيتو في هذه العواشر المباركه. السلام عليكم.